ويحسن أن أذكر بقضية حصلت في النجف الأشرف عندما زار الكاتب المصري الكبير أحمد أمين مرقد أمير المؤمنين عليه السلام والتقى بمراجع الطائفة. عاتبه الشيخ محمد حسين كاشف الغطاء عتابا شديدا حول الأكاذيب التي ضمنها في كتبه كفجر الإسلام وضحى الإسلام حول الشيعة الإمامية. في ذلك الوقت أحمد آمين اعتذر أنه لا توجد عنده مصادر كافية تتحدث حول الشيعة، فالتجأ أن ينقل ما يقوله خصومهم عليهم. هذا التبرير لعله في الماضي قد يقبل ولا هو ليس مقبول، ولكن من باب أولى أن اليوم لا يمكن أن يقبل هذا التبرير في ظل هذا العالم المفتوح مع وجود الشبكة العنكبوتية ومع وجود هذا العالم الافتراضي الكبير. من المفترض أن كل إنسان يريد أن يصل إلى المعلومة أو إلى شخص من الأشخاص الأمر سهل ومتيسر للجميع. على كل حال، تعليقا على هذه الحلقة أريد أن أبعث بثلاثة رسائل. الرسالة الأولى هي للجمهور الذي تابع هذه الحلقة، وتحديدا جمهور تونس الخضراء. كثير من الناس الذين تابعوا هذه الحلقة انصدموا، حالة صدمة حقيقية حصلت عند كثير من الناس لما سمعوه من أمور لأول مرة تطرق أسماعهم، مثل الحديث عن بعض القضايا المرتبطة بالنبي صلى الله عليه وآله والموجودة في كتب التراث الإسلامي بين قوسين السني، أو فيما يرتبط ببعض المسائل المتعلقة بقضية الصحابة. كثير من الناس حصل لهم حالة صدمة وحالة ذهول وحالة اضطراب داخلي نتيجة هذه المعلومات. رسالتي لهؤلاء: أنا لا أطلب منكم أن تسمعوا مني فقط ولا أن تصدقوني، فقط أطلب منكم أن تبحثوا أنتم على الحقيقة. يعني الإنسان لا يكتفي بالقراءة أو بالسؤال من جهة واحدة، لا، اسمع من أكثر من جهة، ثم أنت أعطاك الله عقلا وأعطاك الله فهما وأعطاك الله منطقا، حلل الأمور وصدقني ستصل إلى الحقيقة. ما ذكر في هذه الحلقة ليس إلا 1 من تريليون من الحقائق المغيبة والمخفية التي لم تسمع بها طيلة حياتك ولن تسمع بها إذا بقيت فقط تأخذ المعلومة من الذين يتكلمون بما هم يريدون. فلذلك طريق البحث عن الحقيقة متاح للجميع، وليس حكرا بيد ألف من الناس أو باء. وقد بلغني كثير من الأشخاص اتصلوا علي أنهم بعثوا بأسئلة إلى جهات دينية مرموقة، ولكنهم امتنعوا عن الإجابة وذكروا أشياء أخرى لا علاقة لها بالشبهة. أنت لست بحاجة لهؤلاء، أنت يمكنك أن تبحث بنفسك ويمكنك أن تصل إلى الحقيقة. هذه الرسالة الأولى. الرسالة الثانية للفئة التي سبت وشتمت وهددت وتوعدت. بعد الحلقة عندنا أكثر من جهة وشخصيات ما شاء الله تبارك الله سودوا صفحاتهم، والبعض أرسل بصوته الشجي إما سب أو شتم أو تهديد أو وعيد. بالنسبة لي أشكرهم شكرا جزيلا على ذلك، خصوصا من سب وشتم
واغتاب وسقط، لأنه هذا الذي قمت به بالنهاية هي حسنات ستضاف إلى رصيدي وتكتب في صحيفة أعمالي، فأهلا بهذه الحسنات التي لم أبذل فيها جهدا وأكرر شكري لك عليها. أما إذا كنت تريد أن تنفع نفسك فيمكنك أن تبحث في هذه المسائل وتجيب من سألك عنها، أو تكتفي بالصمت، ففيه نفع لك في الدنيا والآخرة، وما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. فنحذرهم، طبعا هذا تحذير إلهي وليس تحذير مني أنا، لكن أنا شخصيا أوجه لهم شكرا جزيلا. الفئة الثالثة والأخيرة هو الجمهور المتابع من عامة المؤمنين. وهذه القضية، هذه الحلقة، نجاحها ليس وليد مشاركتي أنا الشخصية، وإنما الذي صنع هذا الحدث وجعله حدثا حقيقيا يتصدر وسائل التواصل الاجتماعي ويصبح حديث الناس هو المتابعة الواسعة من الجمهور وحالة التفاعل مع هذا الحدث. واقعا إلى اليوم بعد أسبوع من بث هذه الحلقة تقريبا هاتفي لا يسكت بين اتصالات ورسائل، وكل وسائل التواصل الاجتماعي، كل البرامج إلى الآن تضج ضجيجا من هذا التفاعل، طبعا من جميع دول الأرض، من جميع الفئات العمرية، من جميع الأجناس، الأعراق، الجميع هو شريك في هذا النجاح. لكن أنا سأخص بالشكر الفاعل الأكبر في هذا النجاح. واقعا الذي هو بالفعل صنع الحدث هو الجمهور العراقي، أبناؤنا وإخواننا وحتى آباؤنا وأخواتنا وبناتنا في العراق، الجميع هو الذي صنع الحدث من خلال المتابعة الواسعة والمشاركة الكبيرة في وسائل التواصل الاجتماعي. اليوم رأيت إحصائية من إحدى الجهات أنه في هذا الأسبوع 30 مليون مرة إما تكرر الاسم في الهاشتاج أو أنه لعله عدد مشاهدات في جهة واحدة، فهذا عدد كبير يستدعي أن نشكر الشباب. طبعا هذا الرقم في العراق فقط، ومن لم يشكر المخلوق لن يشكر الخالق. وهذا إن دل على شيء يدل على أن شبابنا هو شباب واعي وشباب مهتم بالقضية الدينية، ويسري حب محمد وآل محمد في دمه، لا كما يحاول الإعلام تصويره من أن شبابنا شباب تافه غير مهتم بالدين، غير مهتم بالمذهب، بعيد عن الأجواء الدينية. لا أقولها وبضرس قاطع، شبابنا في العراق شباب يرفع الرأس، وهو مصدر اعتزاز ومصدر فخر، وترفع لهم القبعة. فهنيئا لنا بكم، وإن شاء الله نكون دائما عند حسن ظنكم ونعدكم دائما بالجديد. فشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.